Okay, هاي another question. This work was very beautiful. I find it very beautiful. ال chamfer is parallel، ال gingiva داير ما يدور. ال two planes واضحات جدا، شايفين first plane، second plane، كتير واضح. ال morphology تاع ال occlusal surface محافظ عليه. ال tapers all around، ما عنديش undercut. اذا look at it vertically ما في شيء عندها، ال finish line is exposed داير ما يدور. لكن في شغله صغيرة قلتي انت اكتشفتيها حتى من حالك، انه في لسه نقطة لامعة هون، معناته هاي ال marginal gingiva انا ما لمستهاش، فبدي اشيلها. كيف عرفت اني ما لمستهاش؟ مرة ثانية ارجعي قارني ال slope مع slope السن اللي جنبه. قديش slope من ال cusp لل groove؟ شوفي هذا الزاويه، هل هذا موجود عندي هاي الزاوية؟ لا. فمعناته انت عامله under reduction هون في المنطقه. طيب، فاذا slope من ال cusp لل groove بده يكون نفسه موجود هون. فبما انك عملت occlusal reduction صحيح، اذا معناته اي ال areas اللي under prepared كلها؟ ال grooves all around، all around. لانه شوفي ال slope، هل هذا ال slope موجود عندي؟ لا. ف all around ال grooves كلياتها بدها شغل. وانت زي ما انت اكتشفتي انه لسه هون بتلمع، معناته ال marginal ridge القديمة ما زالت عم تلمع قدامي، معناته انا ما لمستها. هاي emphasizes انه كان في under preparation.